يا حسرتي عليه، عاش حياته مرمطه بمرمطه، شح وراح. دخلك شو اخذ معه؟ ليش قليل كيف عاملها لأم نجيب الله يرحمها، العمى شو تعترت معه، إيه ما شافت يوم حلو بعيشته، وحتى موتها قبل اوانها. ايه والله، بتعرفي انه ام نجيب صغيرة ما كبيرة، انا اكبر منها. لا ايه والله، بس يا على قامتي عاشت حياتها قهر بقهر، خلقت يتيمة، ولما كبرت شوي اخذوا اخواتها اثنين على اخذ عسكر وما عادوا رجعوا، مشان هيك انجبرت على عيشه ابو نجيب وهو استوطحيتها. ايه الله يرحمهم. ايه ستي، ما قلتي لي شو صار معكم مع بيت ابو خيرو؟ والله الفار عم يلعب بعبي يا ديبه، لانه لما رجعنا من الحمام ما فتحت لي سيره بنوب بنوب، ولا كانه حاكي انا وياها بهالموضوع. لانه المي عم تمشي من تحت رجليكي يا ام وضاح وانتي مانك حاسه. يو شو قصدك يا ديبه؟ قصدي مرت اخوكي هالشرنه الله لا يوفقها، رايحة لعند ام خيرو وحاكي عليكم شروي غروي، وحتى حاكي شغله والله العليم على هوا ماني سمعانه، إنها جايبه معدل سميحة خصنص. يو صبحيه؟ ايه صبحيه، الله لا يوفقها. ايه بس على علمي ام خيرو ما بتحبها، لك حتى على الحمام ما عزمتها. يولواه الواه، إيه طول عمرها حركة وفتنيه وبتدحش حالها دحش. وانتي مين قال لك هالحكي؟ سعاد، سعاد بنت ام خيرو، حكت بينها وبيني وترجتني وامنتني اني ما اجيب سيرتها. دخليك وما عرفتي شو عم يحكوا علينا؟ لا والله، لانه سعاد سمعت ام صفوان عم تحكي مع ام خيرو وشوشه، بس سمعتها عم تذكر اسم سميحة، ومن ساعتها ام خيرو تغيرت من وقتها. اها، معناتها الحكي اللي حكيته مو قليل بنوب حتى غيرت ام خيرو رايها بسميحه. شو رايك بكره بروح انا وياكي لعند ام خيرو وبتحلفيها يمين، بتساليها شو حكت ام صفوان عليكم، واذا سالتكم شو اللي دراكم قولي لها ديبه شافت ام صفوان وهي طالعه من عندك، لانه خطي ما بدي اجيب سيره سعاد. هو هيك. يلا يا مو البسي على السريع، خلينا نروح عند بيت حماي مشان نقول العرس تأجل. ايه يا مو ايه، بس يا مو انت ما قلت لي دفنوه لابو نجيب؟ دفنوا مين؟ ابو نجيب. ابو نجيب ما لقوا شيء منه، الطباعة كلته كله لحتى يدفنوه. يي يي يا لطيف على الموت ما بشحها، دستور كش برا وبعيد. لا حول ولا قوة. شو يا رجال؟ عرفتوا لنا شلون اجى الخبر من جابه؟ لا والله يا عقيد، ما خلينا حدا الا وسالناه، ما وصلنا لنتيجة. ايه؟ من شوي كنت بالقهوة انا وابو فارس اخوه لابو نجيب، ما خلينا حدا يعتب علينا الا وسالناه. لا اله الا الله. وهجمت لك على الضبع، وما عاد شاف قدامه غير مصري عم ياخذه يمين وشمال ويلعب بيتي يلعب بيتي يلعب بيتي. يلا معقول يلا لك يلا شبكي. سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب. لا لا تخافي، لا تخافي، لا تخافي. لا ما بدي اخاف يا الله، لا ما بدي اخاف. يلا يلا ولا نفس ولا نفس. لك شباب هدول لعمة. راح راح صاير راح راح. يا مو يا مو خير شبكي يا مو، بسم الله عليكي، بسم الله الرحمن الرحيم. يا مو ما في شيء، ليكي ليكي بسم الله الرحمن. متأكد؟ الله وكل شو تبعينا عقيد. ليك على هالقصة. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. نجيب عايش. ايه هلا عم بيقولوا انه متزوج، كان راكب على حمارة ابو رضا وجارته ومرته وراها. صدقا من الاول كان عندي احساس انه ما راح يموت، لانه زبادي المال إيه ما بتتكسر. تفضلوا يا جماعة، يلا تفضل تفضل.